هذه المرثية من الأخ رضوان صالح الشبيلي بعد وفاة والده المرحوم صالح الشبيلي رحمة الله تخشاه، ويعزي بها والدته وأخته، وكما يعزي أخوانه محمد ووليد وعادل وصالح ومبروك وحمود. والقصيدة تحكي وتعبر بما فيها: اسمك أنت يا ذو الجلال رضوان صالح اليوم قال يكتب تعزيه يا رجل، بعد الأب كم هو حزين، متى الأب يا حسرتي، بعد النازل دمعتي، كرب بعد بدنيتي، عني الشوامخ حنين، من بعد التعب والمرض دعوناها بإيمانها، حكم الله موت فرض يا قهره يصبح دفي، صاب في كلاه الفشل عنا الجيد حمى رحل، زاد الحزن زاد الزعل بعد كلنا غاثيين، يا غابني على بغبو من قهري تشن العيون، دمعي مثل سيل المزو يتصاقل على أبي يمين، من لي بعد سيد الرجال يسندني إذا الوقت ما عنا اليوم شد الرحى، الله القوي المتي قلبي صدق بعده يئن، مجروح من فراقه يحن، اي والله مش مفتهن، وصالح على ابو حزين، والحايمه عليها ظلمت، وبني النامر تكلمت، قالت بعد بي حرمت روحتها وعيشه تزي، واليوم شل ذا التعزيه يا طاير في البرقيه، لامي واختي الغاليه عزي اخوتي اجمعين، عزي امي بهذا المصاب ثقت صابنا من غياب، الوالد توفى وغاب بعد قلب امي حزين، وعزي محمد اخي ذي كم من فراقه بكي، وعزي ولدي غثي في موته بكى كل حين، ويضمن تعزيه للرجال عدل هو صالح تقال، والمبروك حيد الجبال وحمود القوي المتين، عزل كل من اخوتي ذي هم غاثين بعد ابي وامي هي وكل اسرتي، ذي هم له اكيد فاقدين، مهما زاد من حزنكم موت الاب يا قهركم، عظم أجرنا وأجركم من بعده بدنيا ودين، صالح الشبيلي رحل صالح للكريم اتكل، بعد السال دمع المقل بعد كلنا غاثيين، واشكر كل من قد حضر جاء عزا ومن جاء قبر، عاصم كفو فيض حضر ما قصر معي كل حين، والخاتم اذكر اليثربي المختار طه النبي، مدى ما الصلاة واجبي بصلي عليه كل حين.